السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي يا اليوم احنا كنا باحتفال الأستاذ رائد عباس اللي صار سفير ملكي. هو ملك بأخلاقه، بقيمه، بمبادئه، بإنسانيته. ما كان عاير للرتبة اهتمام بقدر ما عاير اهتمام بينا احنا كأعضاء العراق ككل. فلما نعده هيك قائد هيك مهتم بينا، شلون لازم نكون؟ لازم تكونوا كلكم مثل طاقة نار شعلة. حبايبي والله شغلنا سهل وشغلنا حلو ومحبب للقلب. اكو احلى من شي واحد ينشر الخير، اكو احلى من شي واحد يحصل فلوس، اكو شي احلى من الصحة. واني هاي امكم بصحة وعافية من وراء المنتجات. شو نقول احنا؟ نقول استهلك، شارك، ابني فريق. شو نقول؟ طبق عادة كل يوم. شنو هي عادة كل يوم؟ استهلك، اشارك المنتج. حبيبتي جارتي اروح احكي وياها. احنا النسوان اصلا بطبيعتنا مسوقات. حبيبتي شلونك احوالك؟ اقول لك شو زمنانه هاك هذا الظرف مال القهوه شوفي شلون هالاسلوب. اقول لك ليش شعرك واقع؟ تعي شوفي السبرولينا ايش تسوي لك، شوفي شلون رونق تخلي بوجهك، توقف التساقط يا ماما.